الفيديو ده بعنوان افعل ولا تفعل مع ابنك اللي عنده اضطراب الوسواس القهري أو ال OCD. أول حاجة محتاجين نعملها هي إننا نفكر نفسنا إن الوسواس القهري مرض زي أي مرض تاني، وإن أولادنا مش مسؤولين عن كل الأعراض اللي بنشوفها قدامنا واللي أحيانا ممكن تبان وكأنها سوء سلوك. ولما يحصل ده فكر نفسك إن ابنك عيان، وإننا مش بنزعل من حد لأن عنده برد أو حتى صداع. أكد على الموضوع ده مع ابنك واتكلم عن الوسواس القهري كأنه حاجة منفصلة عنه. ممكن حتى نديله اسم زي مثلا حموكشة، زيكو، زعبل، أو حتى بيمبو. بالطريقة دي بيتحول الوسواس القهري للشخصية الشريرة في الحكاية، وبتكونوا انت وابنك الطيبين اللي بيشتغلوا مع بعض في فريق واحد ضده. ما تطلبش من ابنك يوقف التصرف القهري اللي هو بيعمله، ولا تديله نصايح في الموضوع ده، ولا تنتقده. ده هيخليه يحس انه أسوأ وبيكون محبط جدا بالنسبة له. في معظم الأحوال الأطفال بتكون عارفة ان اللي هما بيعملوه ده ما فيهوش أي منطق، وما فيش حد كاره وجود الوسواس القهري قد ابنك نفسه. فبلاش تصعب الدنيا عليه، وتعالوا نفكر نفسنا انه لو النصايح دي بتشتغل ما كناش احتاجنا للعلاج من الاساس. ركز على الايجابيات، شجع ابنك لما تلاقيه بيبذل مجهود للتعامل مع السلوك القهري، وشجع التقدم مهما كان بسيط، وساعده يطبق الاستراتيجيات اللي بيعلمها له المعالج بتاعه، لان ده اللي هيساعد ان اعراض المرض تقل. اظبط توقعاتك، ما تتوقعش خطوات كبيرة قوي ولا صغيرة قوي، وما تضغطش على ابنك جامد. خير الأمور الوسط. شجع طفلك إنه يتكلم مع نفسه وعن نفسه وعن مجهوده في مكافحة الوسواس القهري بطريقة إيجابية واقعية وبناءة. معظم الأطفال والمراهقين اللي عندهم OCD بينتقدوا نفسهم وبيأنبوها بسبب السلوكيات القهرية، بالذات لما بتأثر على دراستهم وبتعمل لهم مشاكل في المدرسة أو في البيت، وده بيزود توترهم وبيأثر على رحلة العلاج. علشان كده التعرف على الأفكار السلبية دي وتصحيحها بيكون مهم جدا، وبيزود عندهم الحافز للاستمرار في العلاج. خد نصيحة الدكتور المعالج عن إمتى تشارك في الطقوس اللي بيعملها ابنك وإمتى تتوقف عن المشاركة. توقفك المفاجئ عن المشاركة في الطقوس دي من غير موافقة ابنك مش بيساعد، بالذات لو انتوا الاتنين مش عارفين لسه ازاي تتعاملوا مع الضغط اللي بيسببه التوقف المفاجئ ده. ابنك محتاج يتعلم استراتيجيات تساعده في التعامل مع الوسواس القهري في حياته كلها. اتعرف من الدكتور المختص على كل حاجة تخص المرض ده، وتعرف كمان على التكنيكات المختلفة اللي ممكن تساعد ابنك بيها. خد بالك من التحديات الطبيعية اللي لها علاقة بالمرحلة العمرية بتاعت ابنك، وافتكر انه ابنك المراهق ممكن يكون مش متقبل منك الكلام لانه مراهق مش اكتر. اعرف من المعالج بتاعه ايه اللي ممكن تتوقعه بسبب وجود الوسواس القهري، عشان مش كل حاجة مزعجة هتكون بسببه. احيانا بنمر بايام صعبة لان دي طبيعة الحياة، والوسواس القهري ملهوش اي علاقة بيها. تعامل مع ابنك طبيعي اول ما يتخطى نوبة الوسواس القهري، وخليك واعي لعلامات الانتكاسة. شجع ابنك انه يلتزم بالعلاج، وخليك امين ومنفتح مع الطبيب المعالج. نيجي بقى لافراد الاسرة. ممكن نطلب من افراد الاسرة انهم ما ينتقدوش اولادنا ولا يسمعوهم تعليقات سلبية بسبب مرضهم ده. كل اللي ولادنا محتاجينه هو التفهم والصبر. أهلنا كمان محتاجين يتعلموا إنهم ممكن يحاولوا يقدموا المساعدة، وبرضه ولادنا ما يتقبلوهاش. محتاجين ساعتها ما ياخدوش تصرفات الأولاد دول بشكل شخصي، ويكون عندهم شوية فهم لطبيعة المرض اللي بنتعامل معاه. ممكن جدا يزوروا الدكتور مع ابنك لو عندهم حاجة حابين يشاركوها معاه أو حتى يحكوها له. أفراد الأسرة كمان محتاجين يحطوا حدود ثابتة ومنطقية للتعامل مع الطفل أو المراهق اللي عنده وسواس قهري، لأن ده بيساعده يظبط توقعاته، ولا يدلعوه بزيادة لأنه عيان، ولا يشدوا عليه بزيادة عشان مش عاجبهم تصرفاته. وهنرجع تاني ونقول خير الأمور الوسط. بالنسبة بقى للواجبات المدرسية، شوف ابنك بيسلم الواجب بتاعه في ميعاده ولا لأ، وركز هو بيقعد وقت قد إيه يعمله، وناقش ده مع المدرس بتاعه. وفر مكان هادي ومريح يعمل فيه الواجب بعيد عن إخواته، وتأكد إن كل حاجة محتاجها موجودة وجاهزة في المكان ده. خلي وقت الواجب له ميعاد ثابت كل يوم، وياريت يكون قبله نشاط لطيف وهادي بحيث ان الطفل او المراهق يبتدي الشغل بتاعه وهو متحمس وسعيد. ولو يوم ما فيهوش واجب من المدرسة هنستخدم نفس الوقت ده في اي نشاط تعليمي تاني. مهم ان الوقت ده يكون ثابت كل يوم، وانه يكون على الاقل نص ساعة.
ساعد ابنك يكسر المهام الكبيرة لخطوات صغيرة. اللي بنحس إنه جبل صعب نطلعه بيهون لما بنشوفه مجموعة من الخطوات الصغيرة اللي نقدر عليها. اتأكد إن ابنك بياخد فترات راحة بين المهام المختلفة. مهم إنه يكون وقت ممتع من غير ما يكون فيه أنشطة كبيرة أو مشتتة. شكلها مهمة صعبة طبعا، لكن حاول إن وقت المذاكرة يكون وقت لطيف على قد ما تقدر. شجع ابنك لما يخلص الواجب على التزامه واهتمامه، وخليك دايما على تواصل مع المدرسين بتوعه. خليك فاكر إنه الوسواس القهري مش بيأثر على معدل الذكاء، لكن ممكن يأثر على التحصيل الدراسي بسبب استهلاك الوقت في الأفكار والسلوكيات القهرية، واللي بالعلاج السليم واتباع نصايح الدكتور ممكن جدا السيطرة عليها. اوعى توقف العلاج الدوائي أو العلاج المعرفي السلوكي من غير ما ترجع للطبيب. لو حاسس إنه مفيش تحسن أو إن ابنك مش مرتاح مع دكتور معين، خد رأي حد تاني. التوقف المفاجئ للعلاج ممكن يخلي أعراض الوسواس القهري تزيد. وخليك فاكر إن المهمة الأصعب من السيطرة على الوسواس القهري هي إننا نحافظ عليه تحت السيطرة دي. شجع ابنك على ممارسة واجب التعرض بانتظام حسب تعليمات المعالج، واعرف منه ايه الدور المطلوب منك خلال جلسات التعرض دي، لأن دورك مهم جدا جدا عشان توصلوا لأفضل نتيجة ممكنة في العلاج. بعد نهاية العلاج ارجع للطبيب فوراً لو لاحظت على ابنك زيادة في السلوكيات القهرية، أو لو اتعرض لموقف صعب في حياته، أو لو حتى لاحظت تغيير في تأثير الدواء عليه. واطلب المساعدة لما تحس إنك محتاجها. الوسواس القهري مرض مش سهل، من حقك تطلب مساعدة الأهل والأصدقاء، وممكن جدا تفكر تنضم لمجموعة دعم خاصة بالأهالي اللي عندهم نفس مشكلتك. اتكلمنا النهاردة سريعا عن بعض التوصيات الخاصة بالتعامل مع الأطفال والمراهقين اللي عندهم وسواس قهري. يا رب تكون مفيدة وتقدر تساعدكم في رحلتكم للتعامل مع المرض ده.